مالك؟ مش عارف يا فريدة، مش عارف اللي حصل ده صح ولا مش صح، بس هو أكيد مش صح. ندمان؟ مش موضوع ندمان، بس ما كانش لازم نوصل للمرحلة دي. عندك حق، المرة دي مش صح. بس مش احتمال المرة الجاية نبقى متجوزين. المرة الجاية نبقى متجوزين. متجوزين؟ مش حابب انك تتجوزني فريدة. مش موضوع حابب ولا مش حابب، موضوع ان انا ما فكرتش بس قبل كده في الموضوع ده. ليه يا ميمي؟ يعني ميمي انا مش عارفه انت عملت في ايه. انا اول مره احس ان انا ضايع، أول مرة أحس إن أنا محتاجة راجل بجد، مع إني عمري ما احتجت لحد، عمري ما حسيت بالأمان. أنا مش عارفة أنا حكيت لك كل حاجة عني إزاي، بس أنا معاك حسيت بالأمان، واثقة ومتأكدة إنك مش هتخرج من أوضة تفضحني في كل مكان. فريدة أنا مقدر كل كلمة بتقوليها، بس برضو مش هينفع. مراتك صح؟ أيوة مراتي، بس مش مراتي بس. أمال إيه؟ فريدة الجواز ده مش حاجة سهلة، الجواز ده حاجة كبيرة أوي. وبعدين احنا اتفقنا من الأول إن احنا ما نضحكش على بعض ونصارح بعض، مش كده ولا إيه؟ عندك حق، هتفضل جنبي يا ريا، مش كده؟ أي وقت هتحتاجيني فيها تلاقيني واقف جنبك، ما تخافيش من حاجة. بس أنا مش هيأس. وأنا سبب ظروفها، محدش عارف بكرة فيه. ايه اللي جابك؟ يعني ايه اللي جابني؟ هو انا مش مراتك ولا ايه؟ ممكن اعرف انت عملت كده ليه؟ اتجوزت عليا ليه يا يوسف؟ انا قصرت في ايه؟ رد عليا، هي ضحكت عليك؟ اتجوزتها غصب عنك؟ عملت كده ليه؟ انا اتجوزتها بمزاجي مش غصب عني ولا حاجه. وانا عارف اللي انا عملته ده ممكن يضايقك قد ايه، بس برضه عملته. فعشان كده انا بقول ان احنا نسيب بعض.
دلوقتي مش هينفع نكمل. نسيب بعض ليه؟ لا احنا مش لازم نسيب بعض. يعني عشان ما احسش ان انا ظلمك. لا انت ما ظلمتنيش على فكره. انت حر، انت ممكن تتجوز اربعه كمان لو عايز. انا راضيه. انا قابله. انا عارفه ان انت هتسيبهم عشان انت بتحبيني انا، مش كده؟ حتى لو عايز تكمل معايا اكمل، بس ما تسيبنيش. انت مش هتسيبني يا يوسف صح؟ انا اسفه، انا ما كانش قصدي اني اضغط عليك واحطك في الموقف ده. انا اسفه، انا قابله والله العظيم، انا قابله. لو ده هيريحك انا قابله. ايا كانت الاسباب اللي خليتك تتجوزها، انا موافقه، انا ما عنديش اي مشكله، بس ما تسيبنيش. ما تسيبنيش، انت لو سبتني ممكن اموت. يوسف انت مش هتسيبني صح؟ مش هتسيبني؟ مساء الخير يا سماح. مساء الخير يا مين. خير يا اخويا؟ غلبت اتصل بيك من الصبح، تليفونك مقفول. في حاجة؟ كنت عايزة اطمن عليك. طمنتي؟ احضر لك العشاء؟ لا متعشي.